الله تعالى وبركاته. معكم تجربة مليكة. غنصايب معكم جليلبه صغيرة ديال البنات، وانتم لا ديروها كبار ولا صغار اللي عجبكم نتومايا. انا عاد كنوريكم تعلموا. دابا هذا الفيديو الثالث، ال cours الثالث، الحلقة الثالثة. كيجيو زوينين وتستافدوا. تبعوا معايا الفيديو غادي باش المبتدئات اللي باقا ما كيعرفوش يتعلموا النيت مزيان. دابا هانتوما نوريكم كيفاش تنبلوا الكمام التحتانيين ديال القميص. هانتوما شوفوا كتنيو على حساب جوج تنيات. انا الخيط الحرير كنبرم الحرير حيت لابد كيجيني مع اللون ديال الثوب. هادي انا هذا الشيء انا باش كنخدم هكا بهاد الطريقة كيجي زوين وما كيكون صحيح. كنبرمو دابا كيكون هو على 4 الخيوط، انا كنبرمو على واحد. هو باش كنبل الثنية ديال الكمام. هانتوما شوفوا كيفاش تنبلوا نتوما مزيان باش تجيكم الحاجة مفينيه، تكون مزيانه وتجي مزيانه. هانتوما استافدوا مزيان. وكتاخذوا نتوما البرا، كتمشيو تاخذوا البرا ديال الا ما كنتوش تخدموا بالعقيق كتاخذوا وتقولوا عطيني البرا ديال الراندا باش كيجيكم ساهل ما تتقطعش لكم الحرير. اما الا كنتو بغيتو تخدموا بالعقيق راه كديروا نتوما كتجيبوا كتقولوا لمول الخيط كتعطيني البرا ديال العقيق، هو كيعطيكم البرا ديال العقيق باش ما كتدخل في العقيق وما كتقطع لكمش الحرير. دابا انا هذا ما درتش ليه سميتو العقيق، درتها بالحصيره والضرس. هانتوما عاد تبعوا معايا وعاد ديك الساعة عاد تفهموا كيفاش خدمت هادشي، هاد الجلابه الصغيرة. دابا من بعد دابا ما غادا نبداو. هانتوما شوفوا بسم الله. هانتوما الاول غنديروا هكا الحبكة هكا. هانتوما صافي بحال خدمنا في ال col ديال القميص. دابا عاد من بعد انا غادي نكمل معاكم هاد اليدين ديال القميص وغنمشيو للجلابه ان شاء الله. هانتوما دابا درت الراس الاول، غادي نديرو الراس الثاني بحال هكا جوج تلويات. غادي نشبرو دابا في هذيك العوينة، نديرو جوج عاوتاني جوج دورات. هانتوما دابا غادي نسدو هذيك العوينة هكا باش كتجي باينة، باش ملي كنبغي نخدمو الراس الضرس الثاني كنلقاو فين نشدو هكا. هانتوما شوفوا دابا بحال في الاول فاش درنا هكا، عندنا جوج عاوتاني جوج تلويات. كاين اللي تيدير 3، كاين اللي كيدير 2، كل على حسب الواحد شنو بغا. هانتوما يا دابا من بعد دابا ها هو دابا غادي نسدو دابا هكا جوج تلويات. هانتوما والطريقة ديال الحرير ما تبرموش بزاف باش ما يتعقد ليكمش، باش يجيكم في الخدمة ساهل. شتي برموه شوية، ما تزيروهش بزاف باش ما يجيكمش صعيب في الخدمة، حيت الا كان مبروم راه بحال ملي كتجبد الخيط كيتعقد لك، ما صافي تبقاي تحلي كتبقاي. انا عطيتكم الطريقة كيفاش تبرموا الحرير، وشي نهار ان شاء الله نشاركها معاكم. هانتوما شوف دابا باش غادي نديرو دابا داك الحاجب هكا باش نعمروه. هانت نديرو ليه الحبيك. هانتوما شوف كدوروا اللي عندكم اليسر وكتبقاو تحبكوا. هانتوما شوف دابا انا كنوريكم مزيان باش تفهموا النيت مزيان، بخصوص المبتدئات اللي يلاه كيتعلموا دابا، كيبغيو الواحد كيفاش يشوف مزيان باش يتعلم ويستافد. هانتوما يا غنمشيو عاوتاني دابا للثاني هكا. هانتوما دابا نديرو عاوتاني الراس الاول وغنديرو نفس المشكلة اللي درنا في الاول بحال هذاك الشكل. هانتوما شوفوا دابا داك التنبار راه ما كيجيش باين بزاف، وكيجي بهذيك الطريقة اللي قلت لكم، هذاك الخيط ديال اللون ديال الثوب تيجي مزيان. هانتوما دابا من بعد دابا ما غادي نديرو دابا الثاني هذا سميتو تضريس على جوج. كاين تضريس على واحد، على جوج، على 3، وعاد كاين الشكيلات الاخرين. هانتوما دابا ملي كملنا دابا تنشدو دائما تنشدو البرة تما في هذيك البلايصه باش كتجي زوينة. هانتوما دابا من بعد ما درنا كنديرو الحبيك. هانتوما دابا غادي نسدوها، دائما كنضربو في هذيك العوينة النيت اللي شدينا فيها في الخيط في الاول، او كنقادو. وما تنساوش راه باقا غندير معكم فيديو الرابع ان شاء الله باش تستافدوا النيت مزيان في هاد القميص هذا والجلابه ديالته، ايوا باش ديروا شي حاجة زوينة. ايوا هانتوما دابا هكا باش تعلموا شي حاجة وتبغوا تخيطوها لراسكم تجيكم مزيانه، وتكونوا عارفين، الواحد يكون عارف شي حاجة يخيطها لراسو كتنفع. ودابا تبارك الله مع نيت دابا هاد الوقيته الحال سخون، دير شي قميصات كيشطات جلابه. هانتوما دابا عندي بحال نفس المشكل، دابا ضرب هذيك الضربة كنخلي عيشي شي شوية بيناتهم، ما كنبعدش بزاف باش كيجي داك الشيء مقاد. هانتوما شوفوا، هانتوما دابا غنسدو دابا داك الراس الثاني. صافي دابا غادي نديرو الاخر دابا ديال الطرس. ايوا وما تنساوش تتابعوني في الجزء الرابع ان شاء الله، غادي نبدا معكم دابا الجلابه فيه باش تفهموا النيت مزيان كيفاش تلاقيو وكيفاش تخدموها النيت، وبالصحه والراحة.